سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعافيه. جيتكم اليوم في la vidéo بوصفه اللي سهلة مهله وتوجد في 5 دقائق. ما لقيتي والو واش ديري، ما عندك والو خضرة، بقاو لك حبيبات بطاطا، جيبيهم لهنا وروحي نحضروا هذه الشرموله البنينه الحارة اللي توجد في 5 دقائق. هنايا واش نحتاجو؟ عندي بطاطا قطعتها كيما هكا، عندي فصوص ثوم سكرفجتهم، وريقه راند، عندي راس الحانوت، شوية كيري، كركم، فلفل عكري الحلو، شوية جومبو، اذا ما عندكمش تقدروا، درت نص قطعه، اذا ما عندكمش تقدروا تستغناو عليه. عندي طوماطيش تاع الحب سكرفجتها. هذا واش نحتاجو. تجيبي لي هذيك الطنيجره وتفرغي هذيك البطاطا وتزيدي عليها الزويته، الله الله، الزيت كيما هكا نقلو. تقدروا تزيدوا شوية اسفن، لكن انا نفضل ندير الزيت فقط، ونقليو هذيك البطاطا مليح مليح وحدها، ومن بعد نزيد الثوم ونزيد هذيك الوريقه تاع الرند ونزيد الطوماطيش تاعنا اللي كنت اسكرفشتها. هنا الصراحة انا الطماطم اللي عندي كنت déjà كانت عندي في ال congélateur، يعني مخدمتها، وكل ما نحب ندير نجبد ونطيب بها. المهم هنا والمكون الاساسي اللي كنت انا نسيتو القزبر والمعدنوس. في الشرموله تاعنا هذه لازم القزبر والمعدنوس، واللي ما يحبهمش ما يديرهمش، يستغنى عليهم. المهم بهذه الطريقة نخلطو حتى البطاطا تشرب الطماطم هذوك و les épices كامل. نزيد شوية هنايا جومبو، درت شوية ملح، ما كثرتش باش ما يجينيش مالح، ونمرقو شوية ما نكثروش، ونخلو البطاطا نقصوا لها à petit feu ونخلوها طيب في غرضها. هنا اللي حب يدير طماطم مصبره اكيد يدير، انا ما نحبش نديرها. العكري تاعي النوعية تاعو شابه بزاف، تما نستغنى على الطماطم تماما، يعني تجي اي مرقه ديريها حمراء تجي شابه. voilà هذه هي. وزدت لها انا هنا شوية هريسه في الاخير باش تجيني حارة شوية، ما نحبهاش حارة بزاف mais شوية. شوفوا لي الله يبارك هذيك la sauce كيفاش خاثره، كيفاش عاقده، شوفوا شحال جا vraiment بنين بزاف، جا بنين بزاف. انا شوفوا البنات نحب كي تكون وصفه même تكون هكا بسيطة ما فيها والو وتجي بنينه، نقول الحمد لله، الحمد لله يا ربي. كاين ناس ما لقاتش هاد البطاطا، ما لقات والو، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. حاجة خفيفة وتكون بنينه، يعني ماشي لازم يكون فيها لحم ولا دجاج ولا حاجة خفيفة وتكون بنينه، هذاك هو الصح. نحمد ربي انسان واحد اخر ما لقاهاش، ان شاء الله ربي يدومها علينا، ربي يرزق كل واحد ويرزقنا. voilà، واللي ما حبيت نطلب منكم طلب صغير، اللي ماشي مشتركة في la chaîne تاعي تشترك وتفعل الجرس. نتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.